في رايك انت كلاعب، شكون اللي تشوفوا الفريق الاجدر باللقب لهذا الموسم؟ والله كاين بزاف فرق، pour le moment ما نقدروش نقولوا شكون راح يفوز، بصح كاين خمسة ولا اربع فرق ينافسوا على البطوله، و le meilleur اللي يكمل، يعني مازال encore 16 matchs، le meilleur c'est اللي يكمل jusqu'à la fin. والله غير واش راح نقول لك، هما راهم على بالهم. Je suis pas bien placé pour parler de ça parce que علاش la CAF je pense demandé لهم les clubs اللي يلعبوا la Coupe d'Afrique et tout، donc ما على باليش كيفاش راح يتعاملوا مع هذا الشيء. حنا كيما يقولوا راح نلعبوا، حتى نلعبوا match par match ان شاء الله، حتى يقولوا لنا، حتى هما يديسيديو. ويعطيكم الصحة، malgré راهم بعاد علينا، mais هذه هي le football، il a besoin des supporters، mais ان شاء الله معليش، ان شاء الله يعاودوا يولوا في اقرب وقت ان شاء الله. الاول انا ما نقدرش كيما نقولوا احنا نتكهن دركا، مازال البطوله، مازال 17 ماتش، 16 match plutôt. كل شيء ممكن في البطولة هذه، التنافس راهو كبير. هذه هي، الانسان اللي دائما اللي يكون محضر مليح هو اللي يستاهل يكون. والله واش حبيت نقول لك، انا je suis pas bien placé باش نجوجي كيما نقولوا حنا des كيما نقولوا des décisions pareilles. هما راهم اجدر باش ياخذوا القرار المناسب، وحنا كلاعبين احنا لازمنا نتضبطوا بالقرارات اللي ياخذوها.